ايوا اختي. دوزتي التسافيره؟ والله حتى ما نقولش لك، والله ما كرهتك كنتي كي جاتك معايا، تركيا؟ قسما بالله فن. بصح؟ والله القسم، واخا هو normalement في هاد la saison شوية كيقول لك ما تجيش تركيا دابا، ولكن كتعجبني ان الدنيا تكون خاوية، فهمتي؟ بعدا جبتي لي داكشي اللي وصيتك عليه؟ oui، انت الاولى باش ما ننساش، راكي عارفاني كنشوف les cadeaux كنتلف. انت عارفه. انت الاولى حيدتك، لا داكشي اللي وصيتي. الباليزه ديالي. بوحديتها. وانتم مالكم صوتكم يتسمى لي. ماماتي الحبيبه. وعلينا. لاباس عليكم؟ ايوا الله يخليكم لي. واحد الباب وليت غندير ال poignée هكا بحال غتحيد، ما شفتوهاش؟ ولا شي معلم يصايب وشي نجار يصايبها لينا ولا حداد. انا ماما الباب اللي ولا كيبان لي كيزيط، شتي؟ هي شفتو غير. كنتي انت بعدا؟ كنت خارجه شحال هادي، مشيت واحد سير رجليك. لا، مشيت عند واحد البنت صاحبتي، شحال هذا ما شفتها، قلت راني نمشي عندها. رحتي ماما ولا صاحبتك ولا شكون؟ ماما يا ماما الجلاله بوطوري بالحال، شنو كاين؟ لا لا، ما كاين والو، فهمتي، كبرت انا على داك الشيء. شنو ما بقى على مزوينات كاين. اش غنقول لكم، تزوجوا انتم، ما كرهتكمش تزوجوا وتفرحوني وتشوفوا. وهادي تزوجت. ماما تزوجيني مرة ثانيه. لا، انت راك مجوجه. قريب، انت قريب. باقا لك الوليدات. قريب. وهي راه بلاتي تزوج. عليا ماما، بلاتي شويه. نعيش بلاتي الحياة عليك، بعدا انا مالك؟ راجل اختي، سير الدراري كتربيهم. مازال باغا تمشي لا. لفرنسا؟ واش تربيهم؟ عندك ليا في فرنسا. والله باقا عارفة. اختي بزاف فرنسا، عارفة. باغا نمشي البرتغال بزاف. انت اختي داك التسارع. لا والله. هكا كتجمع في هذيك الفليسات وتقالي. والله يسهل عليها. امين يا رب. لا، يسهل علينا لا، كاملين. يا ربي. ان شاء الله، انا حاسه هذه قريبه. ياك. لا يخيب. ياك. وعقلي انا باش هو تساعد الحب. والله وعلم اختي شكون هاد المسخوط. ياك ياك. لا. قلت لي غير بالطونوس العافية. لا، حشومه لك، حشومه لك. اش كدير ليا؟ شتي؟ لا لا. معاك. كنضحك معاك، ويلي كنضحك كنضحك معاك. صاحبتي الزين والحب ديالي انتيا، اختي وصاحبتي وكل شيء. والله يخليكم بعضياتكم. امين، ويخليك انا لينا. نضحي تانتيا. بعدا غجلابي. سير حبيبتي. يا. سير شوية نحطوا الغدا. واخ، المهم. ونوضي دابا وريني les cadeaux. مزروبه يا اختي. انا باغا هضري معايا غير، انا توحشتيني، قولي لي امضرا شنو دار، كي دوزتيها، شنو نعاود لك les détails. قولي مشيتي سافرتي عامين، راكي دوزتي على سيمانه وجيت. اختي سيمانه توحشتكم، راه دازت علينا بحال عام. ياك. والله. والله الا جيت توحشتكم. السيمانة ما كاينه حتى حاجه، ماشي حاجة تفرحيني بها. والله ما كاينه شي. كنت كتخرجي؟ راكي عارفه، لا خرجت هنا ورجعت. يلا نوضي. انت عارفه انا ما نخرجش بلا بك. نوضي نوضي نوضي. كويده. ça va؟ كلشي مزيان. كلشي بخير. صحة بخير. امورك مزيانه؟ هانيه. عاد دخلتي يلا. قبيلة؟ دخلت عيان شويه، كنت خدام شي خدمه. ما دخلتي بقيتي جالسة بوحديتك، ما عيطتي؟ كنت كنفكر شوية في الخدمة وصافي، م concentré. كدير امور في الخدمه، ça marche؟ ما عرفتش، الحمد لله. ايوا الحمد لله، داكشي اللي بغينا. المهم ياك المسائل ديال المحل اللي كتوصلك فلوس؟ لا لا، كلشي كيوصل. كلشي مغيز. لا، برافو عليك. les factures كلشي مصور. هنيتيني وحق الله العظيم. الحمد لله، داكشي اللي ما عرفت راسي زعما ترى عطيتك la responsabilité، راه عارفه قدها. ما تتفاكش معاهم. تهنيت والله، لا لا، عرفتك، وليتي مزير ليا البشرة. لا، ما نعقل عليهم. كل مرة يصيفط لي واحد يتشكى، هاو جايبه لنا inspecteur، جايبه لنا la DST. لا، الخدمة خدمه، لا حتى دوك صحاب الزكوباج كيدير لك بحال هكا ويقول لك لا انا الشيف، انا كذا. كانت السيبه تما، كل كان تيدير اللي بغا. كان واكل الخبز معاك تي كنتي حل فمك. ماشي حل فمي، انا ما كنقدرش نكذبش عليك، كنثيق انا في الواحد. وجاب لك انا الله. ثقتي هي. جاب لك الله moustache ما غيتفاكش. ايوا الحمد لله، داكشي اللي بغيت. قولي لي، بغيت واحد 20 mille. كلشي حبيبي ديالي ديالك، مرحبا. المهم باش نتشاور معاك، انا ما نقدرش نقرب شي حاجة ديالك. لا صافي، خذها، ما تبقاش تشاور معايا. وصافي. صافي، انت كلشي انت شاد وغتبقى عاد تقول لي 20 mille خويا. كرهت ندوز معاك شي vacances، نخرجوا. حتى انا والله اقسم بالله حتى انا عرفتي déprimée، ما كرهتش انا نسافر. صافي. باش نديرو شي programme والله العظيم. اها. بالحق ماشي هنا. لا ما كاينش. اي ما بغيتش اخويا انا هنايا. لا ما ندورش طلع انا لي في راسي. ما ندورش هنا، بالعكس شو نبدلو الجو، نبدلو البلاد، نبدلو بني ادم والبشر. عرفتي فين باغا نمشي؟ فين؟ La Suisse. الله الله، بلاص les banques. والله الا. كون بدي شي مليار تحط. بارك علينا، الحمد لله، داكشي اللي عندنا راه حنا عايشين بيه. اش كتعاود مريم؟ ça va عليها مزيان. باش تزوج مع راسها شويه. باقي ما كاين والو، ويلي تمشي تطلع على شي واحد تجيبو. وما كاين لا خطاب لا والو، ما هضرش معاك في شي موضوع؟ ماشي مريم، راك شتيها ماشي شي وحده اللي ما عندهاش مع les relations بزاف، راه كنقولها لكم، الا بقيتي هكا راه ما عمرك ديري شي حاجه. ساعات تقاد شوية وتقاد هضرتها وتشنق باش بنادم يهضر معاها تعرف يعرف ربع قنوات. شوف صراحة اللي في النصيب باقي ما جابوش الله وصافي، نهار لا يكتب ليها راه بين ليلة ونهار. اش غادي نقول لك، خالتي مالي فيها شويه. ضروري. الله في الوالدة مزيان. اويلي راه ماما راه هي عويناتي بدات. واش نسافروا للحج ان شاء الله؟ ان شاء الله، دايراها في بالي والله. فكري في الوالده. لا دايراها، هضرت مع واحد السيدة في واحد l'agence، والله الا دايراها في بالي ان شاء الله، الا ربي يكمل بالخير. يعني والله الله يكمل عليها بالخير. يا ربي. وصافي دوز ديك 20 mille في ال compte. صافي سير انت خذها. دوزيها ليا في ال compte. ياك داير لك procuration. صافي. صافي ويلي. المهم. صافي ما بيناتناش. هذه شي حاجة ناكلها عافاك. مرحبا. شي حاجة من ايديات. انا خليتك حقك ديال الغدا حق. صافي طيبة انتيا. عرفتي قال شنو؟ كرعي. الله اكبر. الله يلا بالحمص. كبار شويه. ماشي ما نقولش لك داكشي اللي كيعجبك. تختخ. تختخي. يلا. صافي. صافي. وبالحار. اليوم ريوقا يطيح. والله مشي الكرعين الزيت يفهمني، ولكن عرفتي شوية شوية 20 mille ولا 50 mille ولا 100 mille، شوية بشوية. ايوا انا معاك. الشربي هنا ولا ماشي؟ oui يا خويا، ربي يرحمنا بهذا الشيء. الحمد لله. شوف ما خرجت شنو لك اليوم باش معك واحد الموضوع، لو تسمعني مزيان. راه مشينا واحد السيد جمعنا فلوس بزاف، قسما بالله الفلوس فوق وتحت، انا عايش بخير ما كنتش نحتاج عشيري ندوز معايا، وراك عارف انا ما تخزن لك شي حاجه. واش ندوزك في هاد النهار؟ عندنا واحد الختم مشيت درت عليها، الله تعيش السعادة، غتبان قهوي وهنا وهنا قسما بالله. ليه يا خويا صلاح؟ انا عارف راسي زيزي. إيه، وشنو؟ فين كاين؟ كاين معايا في الدار حرصه. كيفاش نديرو لك؟ وحرصه التا حرصه التا صاحبي، جبط من الدار. ودابا انت شنو الجو ديالك؟ ما كاينش انا ويا حزين ولا ترك عشيري ندوز معايا الفقرة صاحبي، واش انا غنسيت؟ انا باش انت تتصوف وشحال ديت انت وكذا وانت في شكل فهمني، وهاد الهضرة خليها بيني وبينك، ما تقول لي اشمن لا طارق ما نعيز لك حتى شي. علاش بغيتي عثمان؟ اوكي صاحبي، العاد راك عارف ما نخافش عليك، عمر لا راسنا وعلى هذا تيرا شكل تطيح. فافيه. فافيه على شكل ما تطيح الوهم، عايش الزواج تزوج ما غيتزوج كذا تلعب بها كبير، فهمتي؟ ما عارف ما دير كاين على القص. صافي. الدار ديالي عرفتي ولا ما عرفتي؟ عارف. ديالي التليفون تكون شي سيد شي صافي. فهمتي؟ صافي راك خويا، الله يسر الله يسر الامور. يلا مشي، اخبار زينة. صافي. شي عراض دير ليا ولا شنو؟ يلا. وقتاش نولي تانا كيفي كيف الناس، رجعت حياتي. السلام عليكم. الله يحفظك، قولي لي شحال وقفين؟ كلشي راه كان صراحة نتزوج، باغي المعقول وباغي نتزوج، ولكن انا قلت انا خيرنا ما يدي غيرنا انا، حيت انا كنبغيك من بعيد، وانا دابا غادي نشري انا وبغيت نهضر انا وياك، فهمتي؟ نهضروا ونتعرفوا على بعضياتنا وتعطيني النمرة ديالك ونخرجوا ونمشيو نتقهواو ونهضروا في التليفون، وداك الساعة صافي. ان شاء الله، الله يجيب نفسه. صافي كتبي ديالنا باش كان راه عندي الايفون شي راه ايفون. زوينة التصويره جات. او نصيفطها لك. صافي. نصيفطها لك في الواتساب. المهم انا غنمشي حتى يلا بسلامه. واخا صافي نتلاقاو. هاي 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 على مريم، معنا نتلاقاي؟ لا ما حتى شي واحد. معايا انا مريم، ها قولي لي، قري قري. ونقول لك الصراحه. اييه. وكنت خارجه غادا مسخرة. اييه. جيب شي لعيبات. تلاقيت مع واحد الولد. ايوا. وقال لي عطاني النمرة ديالك. ايوا، عطيتيها لي؟ عطيتها ليه وقال لي فيه المعقول، ودابا كنهضر معاه. ايوا، اش غنقول لك؟ الله يكمل عليك بالخير. آمين. ناوي المعقول هذا ولا كيتفلى. وهادشي اللي كيقول، وقال لي نتلاقى انا وياك، ما عرفتش شنو ندير، واش نمشي نتلاقى معاه؟ ايوا، عارفي فين تلاقاي معاه بنتي الا قال لي تلاقيتي لا، معاه. نتلاقاو في شي بلاصة عموميه، يعني فيها الناس. اياه، تلاقاي معاه في شي بلاصة يكون فيها الناس وبلاصه محترمه، واحترمي راسك بنيتي، سيري لبسي مزيان، لبسي شي حاجة محترمه. بصح ما وهضري عارفه معاه في انتيا حدود. شنو كاين. شوفي يا بنتي، هضري معاه في حدود. الا كان ناوي المعقول قول لي ها دارنا، ما كانش ناوي المعقول باغي يتفلى قول لي سير الله يعاوننا ويعاونك. راك عارفه بلا من راك كبيرة ما تبارك الله. عارفه، هو ما تورينيش هذاك الشيء. هو قال لك دابا، هو تا هو قال ما قال حتى شي كلمة العيب. قال لي بغيت نهضر معاك في شي موضوع. قلت ليه شنو هو هذا الموضوع؟ قولوا لي. وما بغاش يقول لي، قال لي هادشي ماشي في التليفون، خصك ايوا يعني. صافي، باينه عليه ناوي المعقول. هي غنفرحوا بك. وباينه وشتك عينك ها كيدوروا فرحانه، تبارك الله عليك. والصراحة ماما تانا عجبني. بصح؟ والله يكمل عليك بنيتي. انا بغيت نفرح بيك وبغيت كما اختك تزوجات وتهنات بغيت نتهنى عليك. امين. لا فيها الخير الله ياتينا بها، ما فيها خير الله يبعدنا عليها. يا ربي امين، هذاك الشيء اللي كنتمناه. ومن تصلي دعي معايا وصافي. والله الا خلقيتيني فكرتيني، غنوض نصلي، بغا كاع ما صليت الظهر، غنوض نصلي. لا، راه ما قدرتش نجاوبك حيت كانت حدايا ماما، داكشي علاش. هو صافي، حتى نغدا ونتلاقاو، يعني OK. صراحة انا فرحان بالمعرفة ديالك والله. حتى انا الصراحة والله. جد سعيد. ايوا، طيبنا في الصواب. عرفت انا هاد الزين هذا والحاصل فين كان مخبيين. ياك؟ bien sûr. حيت انا ما عمرك ما قلتي لي ساكن حدانا. لا، انا كنخرج خفية، انا كندخل خفية، انا ما عنديش مع العين، كنخاف منها. ما تعرفينيش؟ ما تعرفيني؟ بحال بحال. لا، ماشي بحال بحال. الا كنتي تعرفيني غادي يكون عيني زي القواط وكاع الدريات ديال الدرب غيعرفوني. ايوا، حيت انا داخل سوق راسي وانا باغي بارودي، هادشي علاش دابا ما عمرك شتيني، فهمتي؟ يعني الخدمة هي انا مغبره. حيت حنا الخدمة ضروري، حيت حنا الرجالة كنفرحوا ملي كنعرفوا شي بنت ما كيعرفها حتى واحد، اما اللي كيعرفها كلشي اللي كتمشي ليا عندها. وانت راك عارف والله الا ما كنخرجوا ما حتى شي حاجه، راه كنخرج عندي راجل اختي وعندي اختي، يعني ما يتاصل. اصل البصه والبصله في الصلاة. سبحان الله، الى عندي الزهر انا والله العظيم هذا محظوظ. محظوظ، ما شاء الله. المهم انا بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع وما عرفتش واش وقته ولا ماشي وقته. بدات تقول لي زربتي عليا وحنا لا عرفنا بعضياتنا. شنو هذا الموضوع؟ الله يسمعنا اخبار الخير. صراحة ما عرفتش منين غنبدا، ما عرفتش منين غنجي. جبت كي بدا من ما بديتي، من الاول، من الاخر. جيب ديرها، جيب ديرها، جيب دير بحال هكا. واقيلا. انا باغي ندير الدار، باغي ندير الوليدات، انا عيني زقات فكتي انا. الصراحة زربتي عليا، واش كتهضر من نيتك؟ كنهضر من نيتي انا. زعما ما كتفلاش؟ لا، ما كنتفلاش. والله يجيبنا في الصواب. صافي، قابلو. وبنادم دق من الباب ما دقش من الشرجم، علاش نقول؟ الله يودي. انت راك باغي على الحلال، ما باغيش شي حاجة ديال الحرام. خاص قلبي كان تيضرب، حتى كنت مخلوع. انا قلت واقيلا ما تبغينيش، تقول لك هذا كيفاش داخل مكسيري، هذا داخل تم تكرم. مكسيري هي الا طلبتي مني شي حاجة انا غريبه. باغي المعقول. اما انت طالب المعقول، علاش مكسيري؟ انا باغي نولي واحد من الاسرة ديالكم. بالعكس، حنا داكشي اللي بغينا على المعقول. انت هنايا؟ لباسي الزين فرحان يا اختي، الزين فرحان. وي شويه. عرفتي شنو هو؟ مالكي؟ اختك جا عريس. قولي والله؟ والله. واخيرا اختي، واخيرا. لا، بلاتي بلاتي، بعدا عاودي لي، واش شي حاجة sérieux ولا عاد تفليه؟ هو يا هو المعقول، ما قال لي حتى شي حاجه. تلاقيت معاه نهار اللي كنت غادا ناخذ شي حاجة من الحانوت، قال لي عطيني النمره. صافي في الليل بقى كيتمع الميساجات هكا. هادشي تلاقيتي مع déjà وخدات، ما قلتي لي والو. قلت غنشوف. بازي اختي. وانتي ما كنتيش، كنتي خارجه. المهم دابا شنو دار معاك؟ صافي هو يقول لي بغيت نتلاقى معاك. قلت لي كيفاش باغي تتلاقى معايا؟ قال لي ما تخافيش، غنتلاقاو في شي بلاصه، نمشي نتلاقينا في الجرده. ويقول لي راه بغيت نقول لك شي هضره مهمه. قلت له ما تقدرش تقولها لي في التليفون. قال لي لا، خاصني نتلاقى انا وياك. ماشي على وعلى القملايه. قولي لي بعدا شي بويكيس ولا تجيبي لنا شي كارثه؟ هكا. قولي والله. الله. هاك كنت تشوفوا واش فينا بنات خالتي، انا جبت الزين، زعما تقدري تجيبي لا، الزين. بحالو بحال راجل، قلت الفورمة ياك. ديالو. اختي الطاولة والحموريه، ما عندنا ما نديرو حنا بدوك. هويلي. ستيلو بيك. ويلي بحال دكاله. تبارك الله، دكالي هو. محالش، الله علمني. هما بحال. ما عارف ما قوطاش بحال اختك انتيا عليا. سولتوش. والله ما بحال. مريم جيتي؟ ماما. كنتي؟ ويلي على فكرتي. راه في اخبارها. في اخبار، عاودي لي. لا عاودي يا لي. ماما، نتوما معاكم في دار وحده، ما قايلينيش انا شنو كاين. كنتي جالسة مع راجلك، ما قدرناش. لا اختي، هادشي عيطي لي اختي هي الاولى ولا شنو ماما؟ قولي لي شنو درتي معاه. ايوا واجدين لينا العرس وجدي تكاشط. مرحبا، صافي قال لك باغي؟ قال لك يجي يهضر معاك ماما. ايوا صافي. عرفتي شنو مفرحني انا في هادشي؟ غنلبس المخوار اللي شاريه اختي ب 800 درهم ومحطوط ليا تما غامل في ماريا. ياك. غنلبسو نهار خطبت اختي. ما تعطيش لي انا. لا انت العروسه. وعاودي لي. لا ولكن عرفتي علاش؟ حيت في الكحل، خاصك تلبسي الكحل. مريم. لا. اشنو قال لك دابا؟ فاش خدام؟ اش من عائله؟ ماما فين خدامة، ساكن؟ خدامة. من طبيعة الحال. انا ما تيهمنيش الزين. واش من بعد. انت دابا كيصلي؟ انت دابا اش بغيت كيدير؟ نسولك شنو؟ على صلاح، مالو خدام؟ ياك خدم مع في حنا دابا نخرجوا للعيب، وجمعي راسك. المهم راه كيديباري راسو. وانا ما كانش خدام ولا شي حاجة راه يخدم مع راجل اختي. السيدة بدات تجي علينا من دابا ماما. دابا ومريم. واش فيها؟ مريم شوفي يا بنتي، راه كنهضر معاك، راه ما كنتفلاش. واش خدام ولا ما خدامش؟ تنشوف ونقول لك بعدا. انت عارفه انا كندير les analyses. صافي ماما، صافي ماشي مشكل ماما، حنا نشريو راجل. خدام. معليش، خدمة راه موجود فين يخدم. خدام. معقول؟ معقول، وكون ما كانش معقول غايقول لي باغي نجي لداركم. دابا امتى دار معاك؟ هو قال لي ها دوي مع داركم وقولي لي حتى من غدا نجي. انت اللي القبلة وجابت الزين وجابت الفورمه، قالت لك دكالي قطعتو بالعمرين. عرفتش. سبحان اخبارك ماما، كنت حاضراها، خصنا تجيب لينا شي معصعص. الله يكمل عليك بالخير حبيبتي يا ودابا رب. امتى غنديرو معاه؟ وخاصنا نوض نوجدو، امتى غنديرو معاه؟ ضروري نديرو تحماك زوجات. دابا قولي، فكري ليا امتى غنديرو معاه، نديرو معاه نهار لا كلشي ماما ولا تبارك الله les traiteurs كلشي موجود. ديري معاه، شوفي اختي، حنا ما نطولوش. نديرو معاه نهار السبت. ديري السبت ان شاء الله. وهانتي الا هضر معاك ديري معاه نهار السبت. صافي. صافي. انا دابا نقولها لي. صافي، قولي لي صافي ماما موافقه، المهم نهار السبت تدخل اجي، صافي. صافي. يلا. انا غنمشي نبدل الحوايج. سيري يلا حبيبتي. نوض، سيري. حنا نشوفوا راسنا اش السيدة ولا غنديرو. ماما، حنا غنطرطقوا بالحموريه. انت يا خويتي. اختي يا اختي يا اختي. بغات تزوج. شوفي ماما، انا نعيط على السيدة اللي كنعرف توجد لينا الحلوة دوازاتاي وداكشي ديال الماكله، traiteur العلاوي اللي مولفين حنا ديما تنتعاملوا معاه. ايوا نوضي عيطي ليه باش يوجد تا هو راسو. تبارك الله، عنده les commandes. لا صافي، أنا ضروري نعيط يقول له حاجه كاع. ما عيطيش عليا البارح. صافي ماما، هي الاولى. ايوا واش غدير؟ بارك الله فيكم وشكرا على مرحبا بك. تبارك الله، الحاجة كسوه على عمري شتي انا منين جات كتكسوه؟ ديال فرنسا؟ لا. ديال الغجر؟ لا، عرفتي هاد الكسيوه؟ منين؟ جابتها لي واحد الصديقة ديالي، جابتها لي من السنغال. واه نسيبه عندك اخويا. اه السنغال. الله نسيبه عندك. ياك انت حاضر؟ اه حاضر. والمهم الحاجه، قلت لك انا راه تكون عاودات لك البنية عليا. اياه. انا شوف، ما نكذبش عليك الحاجه، انا كنقلب على النقره فين يغبر النحاس ديالي. اجي جلس. نتوما باينة فيكم ناس الله يعمرها دار. السلام عليكم، كي دايرة اختي بالله؟ يا زوج ديالي. متشرفين، واخد الزين تبارك ايوا الله. شنو؟ الله يلا الزين والتباته. الله ما شاء الله عليك اختي. ربي يخليك. الله. اخويا، الله يخطيك. ايوا كيما قلت لك الحاجه، حنا راه طالبين القرب منكم ان شاء الله الا كتب الله. مرحبا وليدي. جينا نديروا معكم هذا الموعد هذا. اييه. وان شاء الله راه غادي نشوف واحد خالي، ان شاء الله غادي يجي معايا. ان شاء الله وليدي. حيت انا يتيم. يتيم. شحال بقيتي فيا. وانا ان شاء الله بغيتك تكوني امي. مرحبا. بغيتك تراري بيا. وبغيتك تقمطيني، وبغيتك تقرصيني، المهم تي تربيني. انا من والصراحة خالتي راه شي والله خوك دريويش بان لي انا الصراحة السيد. دابا راه كان عندك ولد، دابا ولاو عندك جوج ولاد. مرحبا وليدي والله. عطيتيني الدريه. مرحبا. اجي نقول لك اوليدي، خدام شنو كدير؟ واش نقول لك الحاج، انا كنت خدام. راه يكون خدام. كنت خدام. كان عندي رموك ديالي توالشو على الوالد، كنا كنديو فيه التيسير. كنا كنديو الاكادير طنجه. واحد النهار الحاجة كنت منعش وسهران وهي عيني معاها، فقط لقيت راسي في كوما. مشى الكاميو، مشى الديسير، مشى كلشي. عمل لي شاط، عمل لي شاط، عمل لي شاط. ايوا العمر راه باقي. شوف حنا ما تنتشرطوا مرحبا بك. لا لا وليدي كون معقول، ما تخصك حتى حاجة معانا. الله يحفظك. لا تيبان لي معقول، تيبان لي بشكال، والسيد دريويش. ياك مرحبا بك، الدار الكبيرة حنا. فهمتي؟ الله ما نلقاوش بحالك. قول لي البليده منين؟ البليده من ناسي عبدي انا. ياه عبدي. عاش هو حوت. هي من البلاد. حتى انا. ايوا صراحة ماشي من حولنا، لا حسيت بشي حاجة قلت لعندكم. ياك وليدي. ايوا صافي صافي خالتي بهيجه، قدي الغرض. مرحبا وليدي، مرحبا مرحبا. الله يحفظك الحاج. ما عطلوش الوقت، الدري باغي تا هو. ماشي مشكل، نقرا معاه الفاتحة. وشوف السيدي. سير على الله، بسم الله. ايوا الحمد لله. الله يجعل كلشي بارك ومسعود. الله يحفظك. انت ما تضرب حسب حتى حاجة. الله يحفظك. صافي كلشي على حساب سميتو، صافي ما تضرب حتى حسبه. وراك عارف. صافي صافي كون هاني. ال permis درموك عندك. عندي ديال الكار. وي غنبغيوك شركات وكذا، لا مزيان يخدم معانا. صافي. عرفتي الحاج كان عندك شي فلوس خزناهم، لكن واحد الدري صاحبي بغا يبيع واحد الكاميو، نشريهم من عندو ولا الباع نجيب لك انا النص ديالو. مرحبا وليدي، انا اللي درتيها اللي درتيها. وخدم معايا حتى صالح. لا انا خدام. صافي انا كنت مسالي نخدم معاك ماشي مشكل، مرحبا بك. والمهم تعاونوا، غتوليو تعاونوا ان شاء الله. شوف اسيدي، صافي حنا عاطينك الدريه رسميا، صافي من غدا انت معنا ان شاء الله. حنا راه ما نتشرطوا ما والو، داكشي حنا الدريه كتبغي راه عينه كبيرة. راه نبغيو نديرو شي حاجة كبيرة. ياك يا خالتي؟ وشنو؟ شوف قلنا لي كاع اللي تقالت عليك خففت علينا. صافي صافي. من هو الحلوة؟ عمر يجيو، يلا غدوه نجيبو لنا. اسمح لينا راه نسينا بقينا نهضروا، خليناك بلاش. يلا الله يحفظك الحاجة. ايوا انا ما عنديش مع هادشي. شنو؟ انت كيفاش تدي شي المال على المليحه وخليتي لي هذيك الكميله صاحبي قلتي لي كذا. القمله فيها البن، انت مريض. انت شنو القمله فيها؟ القمله عرفتي كبيرة، انت مريض ولا شنو؟ ترى كتبان بحال هكاك مخنشه. راه مالها تقادو. شوف المراة عندك مليحة. وانت غنعطيك واحد التصرفيق احترم راسك واحد شوية، ماشي دابا دخلتي للدار وجيت انا قلت لك يا صاحبي راه دير داك شي الزين حبو مولانا. ما دويش بزاف على مرتي، تسحب معنا من دوك العاوين. اخرى نقلبوا ولا شي حاجة. لا اش غتقلب اش غتقلب، حنا كنقلبوا ولا لاعبين في les paires. صافي يا صاحبي صافي، قضي غراض وهنينا صاحبي. انت باغي دابا على الفلوس كتقلب حتى على القمله ولا ما قلمه، صافي قضي غراضك اصاحبي. دابا غير حبه حنايا كنقلبوا على الدوام. صافي مرحبا. وجمع راسك واحد شوية. انا جمعت راسي كليه. شنو؟ ما طلقياش. شكون هي؟ مراتك. لا غنطلقك انت. غير كنتي طلقني ناخذ. لا غنطلقك انت ان شاء الله. بغيتي نصيفطك شي حفره واقيلا؟ لا كتقلب عليا واقيلا. لا السيد درويش دخل سوق راسي. راك صحيبي يا صاحبي. دخل سوق راسي. لا صحيبي. لا ولاش بنهضر بزاف. صافي اسكت دابا. اسمح لي خو صالح. لا صافي اسكت. صافي صافي راسك خو صالح. عندهم جايين. وانا غنمشي في حالي. صافي سير صاحبي نقول لهم راه مشى. عاد عرف التليفون. انا قال لك المراة عندك مليحة. في العالم كي داير جينا نديرو معاه المزيان ولا تيضري على مرتي.